السلام عليكم. من خلال هاد لا بريزونطاسيون ان شاء الله غادي نعرفوا c'est quoi un moteur à courant continu. Donc le moteur à courant continu est un moteur électrique qui fonctionne sur une tension continue. La puissance اللي تدخل لنا الموتور هي une puissance électrique اللي تتساوي لنا U مضروبة في I، و la puissance اللي تعطينا الموتور هي une puissance mécanique اللي تتساوي لنا le couple multiplié par la vitesse. La puissance mécanique, c'est une puissance mécanique de rotation. باش نلقاو حنايا لي puissance ديالنا بالوات، خاصنا بالنسبة للpuissance électrique خاصها تكون لا طونسيون بالفولت، وخاص يكون عندنا لو كورون بالامبير. وباش نلقاو لا puissance mécanique بالوات خاص يكون عندنا الكوبل en نيوتن متر et la vitesse en radian par seconde. دابا غادي نشوفو مناش تيتكون لينا هاد لو موتور. لو موتور à courant continu فيه 3 بارتي اللي هما أول حاجة عندنا لو ستاتور لاندكتور، وعندنا لو روتور لاندوي، وعندنا لو كوليكتور اي بالي. لو رول ديال لو ستاتور هو تيكريي لنا ان شون مانيتيك، لو روتور كيعطينا لا روتاسيون، و لو كوليكتور اي بالي تي اليمونتيو لينا لو روتور. هادشي غادي يعاوننا باش نفهمو لو فونكسيونمون ديال لو موتور ديالنا. دابا نشوفو لو فونكسيونمون. باش يدور لينا لو موتور ديالنا خاص يكون عندنا ان شون مانيتيك، ووسط من هاد الشون مانيتيك خاص يكون عندنا ان روتور باركوري بار ان كورون الكتريك. دونك هاد الجوج الحوايج تعطيونا اون فورس الكترو مانيتيك هي اللي تتخلي لنا لا روتاسيون ديال لو روتور ديالنا. دونك حنايا قلنا لو شون مانيتيك كريي بار لو ستاتور، يعني لو ستاتور هو اللي تعطينا هاد لو شون، ou le rotor alimenté par le collecteur et balai باش تيدوز لينا فيه le courant، ou le résultat ديال هادشي كامل la création ديال une force électromagnétique اللي تعطينا la rotation ديال الموتور ديالنا. باش تنعرفوا حنايا الاتجاه ديال la rotation تنابليكيو la relation des 3 doigts. كل حاجه تنديروا الاتجاه ديالها، يعني الاتجاه ديال لو شون مانيتيك ديال لو كورون، وتعطينا في الاخر الاتجاه ديال لا فورس كيفاش تتكون. باش في الاخر تتكون عندنا اون روتاسيون ديال لو موتور ديالنا. كيف نعاود نقول بان لو ستاتور تعطينا لو شون مانيتيك، لو روتور فيه هذاك لو كوندكتور اللي تياليمونتيو لنا لو كوليكتور اي بالي، ou le résultat ديال le champ magnétique plus un courant وسط منه تعطينا une force اللي تعطينا la rotation ديال le rotor ديالنا. دابا غادي نشوفوا le modèle électrique plus les modes d'excitation ديال le moteur ديالنا. كيف قلنا بان الموتور تيتكون لنا من جوج ديال لي بارتي اللي هما لو ستاتور او لو روتور. لو ستاتور تنمثلوه بواحد لا ريزيستانس، ou le rotor تنمثلوه بواحد la résistance en série avec un générateur de courant. و les modes d'excitation عندنا 3 modes d'excitation. الاول هو l'excitation indépendante اللي فيها كل واحد تيتاليمونطا بوحدو، يعني لاندوي عنده اليمونطاسيون ديالو و لاندكتور عنده اليمونطاسيون ديالو. وعندنا l'alimentation en série، تنشدو حنايا لاندوي لاندكتور تنجمعوهم en série وتنديرو une seule alimentation. عندنا l'alimentation وثالث اكسيتاسيون هي الاكسيتاسيون باراليل. عندنا لاندوي ولاندكتور اون باراليل، ها هو هنايا عندنا لاندوي وهنايا لاندكتور اون باراليل وتناليمونطيوهم بلا ميم اليمونطاسيون. دابا غادي نبداو نشرحوا كل مود ديكسيتاسيون بوحدو. غادي نبداو بالاكسيتاسيون انديبوندونت كيف ما قلنا اللي فيها لاندكتور و لاندوي كل واحد عنده اليمونطاسيون بوحدو. فهاد الاليمونطاسيون، هاد لو تيب داليمونطاسيون اولا هاد لو تيب ديكسيتاسيون عندنا جوج ديال الحالات. يا اما هاد لاندكتور غادي يكون عندنا الكترو ايمون، اولا غادي يكون عندنا ايمون بيرمانون. اول حاجه غادي نشوفوا بالنسبه للايمون بيرمانون. ليكواسيون ديال لاندوي غادي نخرجوها بلا لوا دي مايل. عندنا لا طونسيون U تتساوي لنا E plus RI، و ليكواسيون ديال لاندكتور هي U تتساوي لنا R في I، وعندنا لا غولاسيون اللي تتجمع لنا ما بين لا فيتاس دو روتاسيون اي لا FEM. لا غولاسيون اللي هي E تتساوي لنا K مضروبة في N. دابا غادي نشوفوا لو بيلون دو بويسونس. بالنسبه لو بيلون دو بويسونس عندنا لا بويسونس ابسوربي تتساوي لنا لا بويسونس ابسوربي باغ لاندوي هي U في I زائد لا بويسونس ابسوربي باغ لاندكتور اللي هي U fois
اي. هنايا عندنا هادو بجوجهم تيمثلوا لنا لا بويسونس ابسوربي ديال الموتور. تيمشيو لينا لي بيرت جول ديال لاندوي ومن بعد تيمشيو لنا لي بيرت جول ديال لاندكتور تتبقى لنا لا بويسونس الكترومغنيتيك. هاد لا بويسونس الكترومغنيتيك نقدروا نحسبوها بجوج ديال لي غولاسيون. الاولى هي لا فورس الكتروموتريس فوا لو كورون، اولا هي لا بويسونس ابسوربي موان لي بيرت جول ديال لاندوي وديال لاندكتور. من بعد كيمشيو لينا لي بيرت فيغ و تيمشيو لينا لي بيرت ميكانيك. تتبقى لنا لا بويسونس ايتول اللي تتساوي لنا هي لو كوبل فوا لا فيتاس، اولا اللي هي تتساوي لنا لا بويسونس الكترومغنيتيك موان لي بيرت ميكانيك موان لي بيرت فيغ. دابا غادي نشوفوا المود ديكسيتاسيون انديبوندونت، ولكن لاندكتور غادي يكون عندنا ان ايمون بيرمانون. كيف ما تشوفوا هنايا لاندكتور تبدل ولا ان ايمون بيرمانون. تيبقى تقريبا لو ميم برانسيب و لو ميم فونكسيونمون، سوف كو لا بويسونس ابسوربي تتولي فيها غير لا بويسونس ديال لاندوي و لي بيرت جول تيوليو عندنا غير ديال لاندوي. دونك لا بويسونس ابسوربي ديال لاندكتور و لي بيرت جول ديال لاندكتور تيوليو تيساويو لنا زيرو، حيت ما عندنا حنايا ما عندناش الكترو ايمون، عندنا ان ايمون بيرمانون و تتبقى لنا لا غولاسيون ديال لا فيتاس ولا اف او ام هي دونك ما تتبدل حتى شي حاجه. بالنسبه للمود ديكسيتاسيون الثاني اللي هو المود ديكسيتاسيون سيري، كيف قلنا لو روتور تيولي اون سيري افيك لاندكتور، اولا لو روتور مع لو ستاتور تيولي اون سيري و تناليمونتيوهم بنفس لاليمونطاسيون. الا درنا الجمع ديال لا ريزيستانس بالنسبه لا ريزيستانس ديال لو روتور و ديال لاندكتور غيولي عندنا لا ريزيستانس توتال تتساوي لنا هي ار او، يعني ار ديال ليكسيتاسيون اللي هي ديال لاندكتور بلس ار ديال لاندوي. ليكواسيون ديال الموتور تتولي تتساوي لنا هي او بلس ار توتال مضروبه في لو كورون. وشوف هنايا بان لا غولاسيون اللي تتجمع لنا لا فيتاس مع لا اف او ام تتبدل لينا تيتزاد فيها لو كورون، حيت ما تتبقاش عندنا ليكسيتاسيون بوحدها و لاندوي بوحدو، تتولي هنايا ليكسيتاسيون و لاندوي مخلطين مع بعضياتهم. دونك لو كورون حتى هو تيولي لنا زايد في لا غولاسيون ديالنا. الا بغينا حنايا نبدلو هاد ان باوميغا راه تنعرفوا لا غولاسيون اللي تتبدل لنا ان باوميغا، اوميغا بالراديون بار سكوند و ان بتور بار مينوت. اوميغا تتساوي لنا هي 2 بي فوا ان. الوغ بالنسبه للبيلون دو بويسونس في هاد لو تيب ديكسيتاسيون عندنا لا بويسونس ابسوربي كيف ما تشوفوا هي لا طونسيون دونتري فوا لو كورون دونتري، وعندنا لي بيرت جول تيساوي لنا هي ار توتال مضروبه في اي او كاري. تتبقى لينا لا بويسونس الكترومغنيتيك اللي نقدروا نحسبوها بثلاثه ديال العلاقات. دابا تزادت عندنا هاد العلاقه اللي هي واحد لا كونستانت مضروبه في لو كورون او كاري، اولا نقدروا نحسبوها بلو كوبل الكترومغنيتيك فوا لا فيتاس دو روتاسيون، اولا نقدروا نحسبوها بحال الاول لا فورس الكتروموتريس مضروب في لو كورون. من بعد تتمشي لنا حتى هي تيمشيو لنا لي بيرت فيغ و لي بيرت ميكانيك، تتبقى لنا لا بويسونس ايتول. دابا غادي نشوفوا اخر تيب ديكسيتاسيون اللي هو ليكسيتاسيون شانت تقريبا، اولا ليكسيتاسيون باراليل تقريبا لو ميم برانسيب كو ليكسيتاسيون انديبوندونت، نفس بيسونس نفس لي كاركتيرستيك، سوف كو هنايا بان عندنا اليمونطاسيون وحده اللي تتجمع لينا لاندوي اي لاندكتور. دابا غادي نشوفوا لا ريفرسيبيليتي. شنو تتعني لنا لا ريفرسيبيليتي؟ تتعني لنا بانه لا ماشين الكتريك او لا ماشين ا كورون كونتيني تقدر تلعب لينا لي دو رول. تقدر تلعب لنا الدور ديال الموتور منين تنعطيوها حنايا ان كورون الكتريك تتعطينا ان انرجي ميكانيك دو روتاسيون، وتقدر تعطينا الدور ديال جينيراتريس اللي تنعطيوها حنايا لينيرجي ميكانيك دو روتاسيون هي تعطينا لينيرجي الكتريك. فين تنستعملوا هذه ولا فين تنشوفوها؟ كيف ما عندنا هنايا في لا فوتو، عندنا هنايا واحد الفيلو هنايا لاصق فيها واحد لو دينامو اولا واحد لا جينيراتريس صغيره، منين تدور لينا لا غو تتعطينا هي لينيرجي الكتريك اللي تتاليمونتي لنا هذيك لا لامب باش نضويو بالليل. دونك كانت هذا هو لو كور على الموتور ا كورون كونتيني. الا عندكم شي اسئله ولا شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، وشكرا. تشاو.